مريندا كنحيرو فيها شنو نعملو فيها. اليوم جبت لكم فطائر مقليه بمذاق القرفه ساهلين، خليكم معايا في الوصفه. هنايا عندي الحليب 310 غرام د الحليب، هاد الوصفه بالغرامات، غنخلي لكم المقادير مكتوبه في صندوق الوصف. غنزيدو معاها 80 غرام د الزبده، غندفيو ديك الحليب، منو ندفيو الحليب من ندوب الزبده. هنايا الطحين عندي 480 غرام د الدقيق، غنمن معاهم قبيصه د الملح، ساشي د فاني، وغنمل معاهم 30 غرام د السكر، والخميره د العجين غنعمل 7 غرام. العجينه غنبعدها من الملح ونعملها قدام السكر. علاش؟ الملح كتقتل العجينه، ومن الاحسن نعملوها قدام السكر. صافي، هنا غنبدا نعجنو العجينه ديالنا، وغنبداو نعملو عليهم ديك الخليط د الحليب مع الزبده بشويه بشويه. كما كتشوفوا انا مبغيتش نزرب الفيديو، وملي غنكملوا عندكم تمشيو تزيدوا الماء. هاد الوصفه هذه ما فيهاش الماء، يعني واخا تشوفوا العجينه كيف ما كتشوفوا خفيفه، هي من بعد كتجمع راسها ملي غتخمر. هي خصها الدلك، كنعطيوها الدلك مزيان. يعني الا عندكم العجانه من الاحسن، ما عندكمش العجانه غتعطيوها شي حاجه الدلك، ومن بعد عملوها في واحد بلاستيكه بحال اللي كنعدلوا الرغايف، وخليوها ترتاح. غير هي الا ما عجنتوهاش بالعجانه خليوها ترتاح بزاف. هنا غنخليوها ترتاح ما بين 20 حتى 25 دقيقه، نغطيوها بالسلوفه ونخليوها ترتاح على خطره. الا ما كانت عندكم الكوزينه بارده، من الاحسن سخنوا الفران وطفيوه وعملوا العجينه ديالكم تخمر. هنا تبارك الله كما كتشوفوا العجينه خمارت. غنهبط منها ديك الريح اللي كيكون فيه هاد الخميره. صافي، وغنبداو نشكلوا هنايا العجينه ديالنا. ما كنحتاجوا لا قطعه ولا والو، غادي نرشوا سطح العام من بعد ما كنكونوا مسحناه مزيان بشي حاجه د الطحين، وغنبداو نطلقوه بالدلاك حتى هو كنرشوه بشي حاجه د الطحين، وكنبداو نطلقوا العجينه ديالنا. السمك ديالها ما كنخليوهاش رقيقه بزاف، ما كنخليوهاش غليظه بزاف، يعني بين وبين كما كتشوفوا في الصوره. انا بالعاني ما بغيتش نجري لكم الفيديو باش تشوفوا. ما كتجيش العجينه مدقصه وكتجي هشيشه، وكيجيو مقرمشين. اللي كنقليوهم كيجيو مقرمشين تقريبا، نقولوا حنا كيشبهوا البيني. صافي، هنا انا عييت ما فتش على القطاعه ديال البيتزا، ما صيبتهاش، ما عرف فين ضاعت. استعملت القطاعه اللي كنقطعوا بها الشباكيه، اولا تقدروا تستعملوا الموس اللي حبيتو. كنقطعوا عشوائيا. انا هنايا بديت كنقطع ديك الزوائد د العجينه باش كنعاوض. صافي، كما كتشوفوا قطعتها. غنخليوها ترتاحي هيدا واحد 5 دقائق على بيد من سخنا الزيت، وغنبداو نقليو. هذه القليه كانت الثالثه. صافي، كنقليوها على عافيه، ماشي تكون سخونه بزاف، ونردوا بالنا معاها باش ما يخطفاش الزيت. يكون سخون وتقلى وتبقى من داخل خضره، يعني الزيت تكون دافيه، ماشي سخونه بزاف وماشي بارده. وملي نقليوها كنقطروها واحد شويه، ومن بعد كنفندوها في السكر والقرفه. نقدروا نزينوها حتى بالكراميل ولا بالشوكولاط ولا باش ما حبيتو. كنقدموها دافيه ماشي برداتي. يا سلام، مشاهيتكم لذيذه واقتصاديه غيبغيوها الصغارين والكبارين. نتمنى يعجبكم الفيديو. ما تنسونيش من لايك ديالكم، واللي باقي ما اشتركش في القناه يشترك، ونتلاقاكم في فيديو جديد. مع السلامه.